السلام عليكم ومساكم الله بالخير. اليوم بشرح لكم قصة handful of dates. الشرح حيكون مبسط سريع بس انه يعطيكم فكرة عامة عن القصة وشنو محتواها. القصة بدايتها ان الحفيد قاعد يتذكر الماضي وقاعد يقول قصته او الحدث اللي صار بينه وبين يده يعني. I must have been very young at that time. While I don't remember exactly how old I was, I do remember that when people saw me with my grandfather they would pat me on the head and give me a cheek pinch. Things they don't do to my grandfather. أشياء كان يسويها له لأنه كان صغير، بمعنى أنه كان حوالي إنه عمره أقل من 10 سنوات. أشياء ما كان يسوونها حق يده. The strange thing that I never used to go out with my father. Rather, it was my grandfather who would take me with him wherever he went, except for the mornings, when I would go to the mosque and learn Quran. هني هذه أول نقطة مهمة، إن الحفيد كان ما يطلع مع يده، ما كان يطلع مع أبوه ولا جيرانهم ولا أي أحد ولا أي أحد من أهل عيال عمه أو عيال الجيران. كان دايما وقته مع يده، وين ما يروح يده ياخذه معه، ما عدا الصبح لما يروح المسجد عشان يتعلم حفظ القرآن. The mosque, the river and the fields, these were the landmarks in our life. هذه كانت الأماكن الأساسية بالقصة يعني عندهم يعني، أو مدينتهم يعني. هم كانوا عايشين قرية صغيرة، قرية فقيرة على قد حالهم يعني. واهم شيء الفيلدز هذا اهم شيء حيكون بالقصة. While most of the children of my age grumbled at having to go to the mosque and learn the Quran, I used to love it. انه قاعد يقول اليهال الثانيين كانوا يتحلطمون بيروحون المسجد عشان يحفظون القرآن، انا كنت اعشق هالشيء. The reason was no doubt that I was quick at learning by heart, and the Sheikh always asked me to stand up and recite the chapter of the Merciful whenever we had visitors, who would pat me on my head and cheek, just as people did when they saw me with my grandfather. إن الشيخ كان دائما يخليه يقوم يقرأ سورة الرحمن لما كان عندهم ضيوف، إنه صوته جميل، ودائما الشيخ كان يقرأ على خده ويحط يعني إنه ياهل، إنه قاعد appreciation. فدليل هذا إنه كان محبوب وكان طالب مجتهد، وإنه كان يحب يروح المسجد لأنه كان يحفظ بسرعة. هو كان طالب مجتهد. Yes, I used to love the mosque and I loved the river too. إن أنا كنت أحب المسجد وأحب النهر. Directly we finished our Quran reading in the morning, I would throw down my wooden slate and dart off, quick as a genie, to my mother, hurriedly swallowed down my breakfast, and run off for a plunge in the river. إنه كان لما يخلص على طول يروح من الصبح، يروح عند أمه ياخذ ريوق ياكل أي شيء بسرعة، على طول بعدين يروح عند النهر ينط يسبح. When tired of swimming about, I would sit on the bank and gaze at the strip of water that wound away eastwards. إنه لما يتعب من السباحة كان يقعد على ضفة النهر ويقعد يطالع الماي. And hid behind a thick wood of acacia trees. Acacia trees هذا نوع من أنواع الشير عندهم، المكان تحديدا بالسودان. القصة هذه عن قرية بالسودان. I love to give rein to my imagination and picture myself a tribe of giants living behind that wood. كان يقعد ورا الشيرة أو مكان فيه شير الأكاسيا هذا، وكان يتخيل إن في عمالقة عايشين ورا هالشير. People tall and thin with white beards and sharp noses. طبعا هذه مو بس أوصاف جسدية، لها معاني، وراح نشوف مع بعض شنو هالمعاني هذا وشنو قصده فيهم. Like my grandfather، شبه العمالقة هذيلا بيده. Before my grandfather ever replied to my many questions, he would rub the tip of his nose with his forefingers. هنا شبه انه شنو sharp nose. sharp nose شنو يعني؟ انه انسان فطين ذكي عنده علم. As for his beard, it was soft and luxuriant and was as white as cotton wool. كانت ناصعة البياض مثل القطن. زين، شنو معناته لما قال انه بياض؟ هل معناته انه بس كبر السن يعني ان هذا ابيض شيب؟ لا، هني قصده انه كان انسان حكيم له حكمة. Never in my life have I seen anything of pure whiteness or greater beauty. قاعد يمدح جمال اللحية. هو الحفيد قاعد يشوف يده وقاعد يوصفه بأوصاف انه هو بعينه بنظره هو هذا مثال يحتذى به، وهو شيء مو بشر، شيء فوق البشر هو قاعد يشوفه. هذا من وجهة نظر الحفيد. My grandfather must also have been extremely tall,
For I never saw anyone in the whole area address him without having him look up at him. انه قاعد يقول انه اتوقع انه هم كان طويل حيل، يعني مو معناته انه جسديا كان طويل، الله اعلم، يعني بالقصه ما ادري اذا كان طويل ولا قصير، لكن المعنى هني انه كان له مقامه واحترامه بين الناس، له مكانته بين الناس، الكل يحترمه. For I never saw anyone in the whole area address him without having him to look up, nor did I see him enter a house without having to bend so low that I was put in mind of the way of the river wound around behind the wood of acacia trees. I loved him, and I would imagine myself, when I grew to be a man, tall and slender like him. اللي بعده. Walking along with great strides. هني قاعد يقول ان انا اكبر، قاعد اتخيل نفسي نصير نفسه انسان حكيم وذكي والكل يحترمني ولي مقامتي وسمعتي بين الناس. I believe I was his favorite grandchild. هذه نقطة ثانية مهمة بعد، انه هو كان حفيد المفضل. يعني كان في ناس ثانيين، يعني كان في الجد عنده احفاد ثانيين، لكن هل الحفيد بالتحديد اللي ما ينذكر اسمه طول القصة كان المفضل، اللي هو قاعد يتكلم، هو الحين قاعد يتكلم بلسانه بالقصة، هذا قاعد يتكلم عن الماضي، شيء هو صار له من منظوره هو، فهو كان مفضل عندي. No wonder, for my cousins were a stupid bunch and I, so they say, was an intelligent child. انه يعني مو غريبة ان عيال عمي كانوا يعني اغبياء، لكن انا مثل ما يقولون كنت ذكي، كنت ولد ذكي. I used to know when my grandfather wanted me to laugh, when to be silent. Also, I would remember the times for his prayers and would bring him his prayer rug and fill the over for his ablutions without his having him to ask me. هني في نقطة لازم نعرفها بعد، إن الحفيد صار كأنه خادم حق يده. إن I used to know when my grandfather wanted me to laugh. إنه يعرف متى يده يبي يضحك، متى يسكت، متى يتكلم، وحافظ مواعيده، متى هو يبي يصلي بالضبط، وهو يروح يجيب الماء عشان هو يتوضأ ويجيب له السيادة من غير ما يده يقول له ولا كلمة. without his having to ask me. without him هني مفروض him having to ask me. من غير ما يقول له، وهو من نفسه شيء، فكأنه كان خادم عنده يخدمه. When he had nothing else to do, he enjoyed listening to me reciting to him from the Quran in a lilting voice, and I could tell from his face that he was moved. هني شنو يقول؟ انه قاعد يقول لما اليد ما عنده شيء يسويه كان يقعد ويسمعني لما انا اقرا ايات قرآنية. and I could tell from his face that he was moved. انه مبين من وجهه، تعابير وجهه، انه كان يتأثر بصوتي. هذه هم نقطة مهمة بعد، ان اليد كان يتأثر بصوت الحفيد لما الحفيد يقرأ له القرآن. مو الابو، مو الجار، مو عيال العم، مو اليهال الثانية ولا الشيخ، لا، اليد كان يتأثر بصوت حفيده المفضل. One day I asked him about our neighbor Mas'ud. I said to my grandfather, I fancy you don't like our neighbor Mas'ud. هني الشخصية الثالثة المهمة بالقصة، الجار مسعود. الحفيد هني يسأل سؤال، قاعد يقول له انت ما تحب مسعود. I fancy you don't like our neighbor مسعود. انت ما تحب مسعود، مو عاجبك. To which he answered, having rubbed the tip of his nose. مرة ثانية كان قبل لا جاوب أي سؤال يحك خشمه مثل ما قال الحفيد. جاوب اليد وشنو قال له؟ He's an indolent man and I don't like such people. هكذا معنى، بس نقول إن هذا الإنسان يعني مغفل، وأنا ما أحب الناس المغفلين يعني. I said to him, what's an indolent man? قال شنو يعني indolent؟ هني الجد رد عليه. My grandfather lowered his head for a moment and then looking across the wide expanses of field. لما سأل الحفيد قال له شنو يعني indolent، الجد طالع تحت التفت على الأراضي، قال له Do you see it stretching out from the edge of the desert up to the Nile bank 100 fadans? Do you see all these date palms and those trees
those trees, sand, acacia, and the sayal, all these fell into Mas'ud's lap, was inherited by him from his father. 100 فدان هذه فيها انواع وايد من الشجر، فيها النخل والسيال وكاسيا، وايد اشياء، كل هذه حق مسعود جارهم. هل اشتراهم؟ لا، الاراضي كلها هذه ورثها من ابوه. مسعود ورث الاراضي هذه من ابوه. was inherited by him from his father. هذه النقطة وايد مهمة لازم تركزون عليها. Taking advantage of the silence that had descended on my grandfather, I turned my gaze from him into the vast area defined by words. طالع المكان شيء لما يده جاب وسكت، بعدين الحفيد التفت على الأراضي، استغل الفرصة إنه سكت، طالع الأراضي. I don't care, I told myself. Who owns these date palms, those trees, or this black cracked earth? All I know is that it's the arena for my dreams and my playground. إن الحفيد يقول حق نفسه أنا أصلا ما يهمني الأراضي هذا كانت منه، يعني حق منه الأراضي هذه، أنا بس اللي يهمني يعني ما يهم الأراضي هذه بالنسبة لي كانت مكان إني بس أتخيل أو ألعب. This was news for me. إنه هو ما كان يدري لكن ما يهمه. My grandfather then continued, yes my boy, 40 years ago all this belonged to Mas'ud. 2/3 of it now is mine. في شيء تغير هني. قبل 40 سنة 40 years ago كل هالأراضي كانت حق مسعود 100 فدان. الحين ثلثين هالأراضي حق الجد 66% حق اليد. This was news for me, for I had imagined that the land had belonged to my grandfather ever since God's creation. إن من أول ما الله خلقنا أنا على بالي الأراضي هذه حق يدي، على بالي شي بالبداية إن الأراضي هذه حق يدي. هذا كان شيء جديد يعني، خبر جديد لأنه ما كان يدري. I didn't own a single فدان when I first set foot in this village. بمعنى إنه شنو؟ إن أول ما اليد راح حق القرية هذا ما كان عنده ولا أرض، ولا نتفة من الأرض، ولا حصة، ولا أي شيء من الأرض، ولا نسبة معينة، ولا أي شيء. Mas'ud was then the owner of all these riches. The position had changed now, though, and I think that before Allah calls me to him, I shall have bought the remaining third as well. إن هو اليد يبي يشتري الأراضي كلها من مسعود، يبي يشتريهم، ما يبي يبوقهم، ما يبي يحرقهم، ما يبي يدمرهم، يبي يشتريهم. بمعنى إنه شنو؟ بمعنى إن الثلثين اللي عنده شراهم بعد. I don't know why it was I felt fear at my grandfather's words and pity for our neighbor Mas'ud. How I wished my grandfather wouldn't do what he'd said. I remember Mas'ud singing, his beautiful voice and powerful laugh that resembled the gurgling of water. My grandfather never laughed. هني بلش الحفيد يستوعب. الحفيد يمدح بيده وإن هذا أحسن إنسان بالدنيا وهذا أحسن من البشر أصلا ورول موديل ومثال يحتذى به ومن هالكلام الفاضي. هني يستوعب. I don't know why it was fear that I felt fear at my grandfather's words. لما يده قال هالكلام إن أنا راح أشتري بهذه الأراضي مسعود حس بخوف. And pity for our neighbor مسعود. وشفقة حق مسعود، زعله. بس ليش زعله؟ هني يقول بعدين إن أنا تمنيت إن يدي ما قال لي هالكلام. I remembered مسعود singing، اللي يقول ذكرت مسعود لما كان يغني، صوته الجميل وضحكته القوية اللي كانت مثل الماي اللي يجري، دفقان الماي gurgling of water. My grandfather never laughed. هني شاف الفرق. مسعود كان إنسان فرح، يجيب البهجة لما يذكر شيء، يعني يجيب البهجة شيء سعيد، لكن يده عمره ما ضحك. معناته انه شنو؟ انه يده انسان شديد قاسي، ما عنده شيء اسمه غشمرة. I asked my grandfather why مسعود had sold his land. ليش مسعود باع الأراضي؟ بعرف. women اليد قال حق الحفيد، قال له women النساء.
and from the way my grandfather pronounced the word I felt that woman was something terrible. انه قاعد يقول من الطريقة اللي قالها يدي ان النساء كان شيء، كانوا شيء زي مو زين، كان شيء سيء من الطريقة اللي قالها يد له. مسعود هني الحين اليد قاعد يتكلم مو الحفيد، اليد. مسعود my boy was a much married man، انه يعني كان عنده كذا زوجة. Each time he married he sold me a فدان or two. كل ما يتزوج يبيع لي فدان ولا فدانين. وكم توتل؟ 100 فدان. I made the quick calculation that مسعود must have married some 90 women. وياها الصغير فعلى طول خذ الأمر حرفيا، يعني إن إذا بالك فدان ولا فدانين وأنت عندك 66% من الأرض، عندك كل هذه الأراضي، فمعناته إنه متزوج 90 وحدة. Then I remembered his 3 wives. بعدين تذكرت زوجاته الثلاث. his shabby appearance، منظر المهترئ إنه على قد حاله. his lame donkey، عسكم الله، حمار الهزيل، مسلم ضعيف، لا هزيل معسقل على قولتنا، يعني lame هزيل. and his دالبيتد سادل، والسادل اللي هو يكون هذا على ظهره المرج يسمونه كان مهترئ، يعني متقطع وشي من كذي. his جلابية with torn sleeves، ان الكموم مالت الجلابية هذا الدشداشة مالت اللي يلبسونها وهم مالت السودان، ما يسمونها دشداشة يسمونها جلابية. صوب الايدين كانت مشققة torn sleeves. هذا دليل على شنو؟ هذا دليل على ان مسعود فقير، انسان فقير مو غني. I had all but rid my mind of the thoughts that jolted in when I saw the man approaching us and my grandfather and I exchanged glances. انه هو قاعد يفكر موضوع، فجأة كل هالافكار هذه كلها طارت من باله لما شاف ريال جاي لهم وهو يده بعدين قاموا يطلعون بعض. ايش السالفة؟ We'll be harvesting the dates today, said مسعود. Don't you want to be there? مسعود اللي الله وقال لهم احنا الحين بنروح نحصد التمر، ما تبون تكونوا ويانا؟ هو لما قال هالكلام كان قصده عن اليد. مسعود راح يكلم اليد يقول يعني احنا بنحصد التمر، ما تبي تكون ويانا؟ الحفيد الحين شو يقول؟ I felt though that he did not really want my grandfather to attend. انه حسيت انه من الطريقة اللي قالها اصلا ما كان يبي يدي ان اي، يعني صراحة يعني. My grandfather however jumped to his feet and I saw that his eyes sparkled momentarily with an intense brightness. يعني سعود قال له ومبين طغن اللي قالها انه ما يبي، لكن يده على طول قام ووقف على عيوله وعيونه كانت شي تتلألأ على قولتهم، انه مستانس خلاص، يعني شيء مفرح له بالنسبة له يعني. He pulled me by hand and we went off to harvesting of مسعود's dates. هم الحين رايحين يحصدون تمر مال مسعود، أراضي مسعود. ركزوا على هالنقطة وايد مهمة. Someone brought my grandfather a stool covered with an ox hide. واحد جاب له يعني نفس نوع من انواع الكراسي وعليه جلد عسكم الله ثور اوكس او جاموس. While I remained standing وانا تميت واقف. There was vast number of people there. كان في وايد ناس. But though I knew them all, I found myself for some reason watching مسعود. مع ان انا اعرفهم كلهم لكن عيوني ثبتت على مسعود. Aloof from that great gathering of people he stood as though it were no concern of his. ايش السالفة؟ مسعود واقف بين الناس بأرضه، لكن من الطريقة اللي كان واقف كأنه هو من مكانه، شيء ما يخصه. It were no concern of his، شيء ما يخصه،
مع انه ارضه، والمحصول اللي بيطلع مع تمر حقه هو، لكن من وقفته كأنه هذا يعني مو شغله، ما يخصه. Despite the fact that the date palms to be harvested were his own. غض النظر عن الفكرة ان التمر اللي احنا نجمعه الحين هذا مال مسعود، أرضه، حلاله. Sometimes his attention would be caught by the sound of huge clump of dates crashing down from high. يعني مرات انتباهه يتشتت، او ان انتباهه يكون معه شي فجأة تمر يطيح، اغصان فيها تمر، فهذا يروح معاه انتباهه. On the very once he shouted up at the boy perched on the very summit of the dead palm, who had begun hacking at the clump with his long sharp sickle. Be careful you don't cut the heart of the palm. جين مرة صرخ على ياهل، كان في ياهل صعد فوق النخلة وقاعد يقطع بغصان، يقطع فيه. كان عندنا سكل، نوع من انواع الادوات اللي يقصون فيها حق الشير، نفس نوع من انواع يعني كأنه فاس او سكين حادة، فقاعد يقطع فيها اغصان النخلة، قاعد يطيح فيها التمر. فقاعد يقول له سعود، صرخ عليه قال له be careful you don't cut the heart of the palm. دير بالك لا تقص قلب النخلة. ايش قصده هني؟ يعني هل النخلة نفسنا احنا كائنات بشري عندها قلب؟ No one paid attention to what he said, and the boy seated at the very summit of the date palm continued quickly and energetically to work away at the branch with his sickle. All the clump dates began to drop like something descending from the heavens. ولا احد عبره، مع انه صرخ الياهل وقال له دير بالك لا تقطع قلب النخلة بالغلط، ولا همك مال عمك ما يهمك، لا حياة لمن تنادي. كمل قد يقص. هذا دليل على شنو؟ ان مسعود ما حد يحترمه، ما له مكان بين الناس، لدرجة انه ياهل ما عبره حتى، ما اعطاه وجه، وهذه ارضه وحلاله. فهني عرفنا ان مسعود لانه فقير مسكين ما حد قاعد يحترمه، ما حد معطيه وجه. In his community no one respected him. I, however, had begun to think about Mas'ud's phrase the heart of the palm. اني الحفيد قاعد يقول لكن انا لا، قاعد افكر بالجمله اللي قالها دير بالك لا تقص قلب النخله. قلب النخله. I pictured the palm tree as something with feeling, something possessed of a heart that throbbed. تخيل النخله عندها I pictured the palm tree as something with feeling. تخيل النخله عندها مشاعر. Something possessed of a heart that throbbed. إن شيء عنده قلب ينبض. I remembered Mas'ud's remark to me when he had once seen me playing with the branch of a young palm tree. هني تذكر لما مرة مسعود قال له لما شافه قاعد يلعب بغصن من أغصان نخلة صغيرة للحين ما أثمرت. هني مسعود اللي يتكلم الحين. palm trees. مسعود قاعد يقول حق الحفيد، مو الأبو مو اليد، مسعود اللي قاعد يقول هالنقطة هذه الحين حق الحفيد. Palm trees, my boy, like humans, experience joy and suffering, and I had felt an inward and unreasoned embarrassment. Palm trees, my boy, like humans, experience joy and suffering. نقطة. هني انتهى كلام مسعود. إن النخل يا غلام يا ولدي مثل البشر يحسون بالسعادة والأذية، لهم مشاعر. and I had felt an inward and unreasoned embarrassment. فجأة شي حس داخله انه متفشل من غير سبب، شي تفشل من غير سبب، هو يدري ليش، لكن الشعور اللي حس فيه كأنه شي يحس بخجل يعني فشله من غير سبب. نستوعب كلامه الحين. When I again looked at the expanses of ground stretching before me, I saw my young companions swarming like ants around the trunks of the palm trees. بعدين لما قاعد طالع الأراضي قاعد أشوف إن الناس قاعد تجمع مثل النمل عند النخل، تحت النخل بالتحديد يعني. Gathering up dates and eating most of them.
انه قاعد يجمعون التمر اللي يطيح وقاعد ياكلون اغلبهم، يعني يجمعون وياكلون. The dates were collected into high mounds. I saw people coming along and weighing them into measuring bins and pouring them into sacks, of which I counted 30. 30. هذه نقطة مهمة، ان الناس بعد ما قامت تقطع النخل وتجمع كل شيء فيجمعوها بعدين بأماكن وقاعد يوزنونهم، وبالتالي طلع التوتال كله الإجمالي 30 خيشة ساك. 30 خيشة تمر. The crowd of people broke up except for حسين. ني ركزوا على الأسامي هذه. حسين the merchant، حسين التاجر. Okay. موسى the owner of the field next to ours in the east. موسى هذا عنده الأراضي شرق أراضيهم. And 2 men I'd never seen before. واثنين ريايل ما شفتهم بعمري، أول مرة أشوفهم. يعني مثل لاتنسون حفيد شنو قالوا هم بالقرية، كان يعرف كل الناس اللي قاعد تجمع التمر وتقطع هذا، يعرفهم كلهم. يعرف التاجر حسين، يعرف موسى اللي عنده أراضي شرق أراضيهم، لكن في اثنين ما يعرفهم بعد. فركزوا على هذول الأربعة الحين: حسين التاجر، موسى اللي عنده أراضي شرق أراضيهم، والاثنين اللي ما يعرفوا. I heard a low whistling sound and saw that my grandfather had fallen asleep. قاعد يسمع شي صوت كأنه واحد قاعد يصفر على الخفيف، بعدين استوعب وشاف انه يده نايم. الناس قاعد تجمع وهذا ويده نايم. يعني ما يهم، يعني اشكال انه واثق انه يعني ما حد راح يأذيه، ما ساعد احد ولا كان موجود. استانس انه يروح انه هو يبي يجمع تمر لكن نام على طول. فليش؟ راح نعرف. Then I noticed that مسعود had not changed his stance. ان مسعود طول الوقت ما غير وقفته طول الوقت, except that he had placed a stalk in his mouth and was munching at it like someone seated him with food who doesn't know what to do with the mouthful he still has. أخذ شي جذور نباتات شي حطهم بحلقه ياكلهم يمضغهم, كأنه واحد لما يعطيك شي ياكل وايد ويقول يلا ياكلهم شي بسرعة, يعني مو عارف إنه شلون ياكلهم, يعني who doesn't know what to do with the mouthful he still has. عنده بس ما يعرف يسوي فكلهم كلهم. Suddenly my grandfather woke up. فجأة يدي قاعد من النوم. Jumped to his feet and walked toward the sacks of dates. على طول وقف عيوله راح عند الخياش اللي فيها التمر. He was followed by Hussein the merchant, حسين التاجر, Musa the owner of the field next to ours, and the two strangers. يعني يده راح وقف عند الخيش اللي فيها تمر. 30 خيشة. عيد وقفكم 30 خيشة. من اللي راح مع اليد؟ حسين التاجر, موسى اللي عنده أراضي أرض شرق أراضيهم, والاثنين الغريبين. I glanced at Mas'ud and saw that he was making his way toward us with extreme slowness, like a man who wants to retreat but whose feet insisted on going forward. إنه التفت على مسعود وشفت إنه قاعد يمشي بس بطيء, كأن هو أصلا ما يبي يروح, لكن ريوله أجبرته إنه يكمل ويمشي قدام. إنه هو من داخله أصلا ما يبي. ليش ما يبي؟ هذا حلاله, التمر تيمع, كل هذا مفروض حلال منه مسعود لأنه من أرضه. زين. They formed a circle around the sacks of dates and began examining them, some taking a date or two to eat. My grandfather gave me a fistful which I began munching. I saw Mas'ud filling the palms of his hands with dates and bringing them up close to his nose and then returning them. إنه قاعد يقول العقمات يجمعوا على الخيش, كل واحد فيهم خذاله حبة ولا حبتين, إنه قاعد يعاينونهم شي وياكلونهم. يدي شي حط إيده وعطى شي ترسها شي تمر وعطاني إياهم, وأنا على طول بلشت أكلهم. إن اليهال شي دائما لما تعطيهم أي شيء بسكوت كاكاو شيء على طول ياكلونه, يعني فهو قاعد يقول إنه يدي شي
حط ايده شي راسه كلها تمام، اعطاني هم على طول بلش اكلهم الا مسعود. مسعود حط ايدينا شي داخل يجمع شي تمر، قربهم يم خشمه قاعد يشم التمر وردهم مكانه. ليش؟ ليش سوى كذي؟ ليش ما اكل التمر مثل ما غيره اكله؟ هني قاعد نشوف كأنه قاعد يقول لنا انه هذا مو حلالي. من الآداب ان احنا بندش بيت واحد وفيه اكل زين، مو زي اذا يعني واحد ما مثلا ما قال لنا يعني تفضل او خذ راحتك او شيء، او مثلا انا قاعد عند مثلا واحد بقالة محل او شيء وفيه حب وايد شيء، من الآداب انه ما ناكل على طول جبني والطريق، لانه مو شيء مو لي، مو ملكي انا. فهذا الشعور اللي مسعود قاعد يخلينا نحس فيه انه كان هذا مو حلاله. شيء التمر اللي معه هذا مو له هو، وهم انه يشوفه شيء يقدره، يعني هذا مو مجرد بس تمر، بالنسبه له هذا شيء اكثر. Then I saw them dividing up the sacks between them. هني بعدين بلشوا يقسمون الخيش وركزوا عدل. حسين the merchant took 10. حسين التاجر اخذ 10 خيش بروحه. Each of the strangers took 5. كل واحد من الناس من الاثنين الغريبين كل واحد فيهم اخذ 5. 5 5 وحسين 10 يعني شي 20 باجي 10. موسى the owner of the field next to ours on the eastern side took 5. موسى اللي عنده أراضي شرق أراضينا أخذ 5 خيش. and my grandfather took 5. ويدي أخذ 5. بس خلصوا 30. شلون؟ زي مسعود ليش ما أخذ؟ الحفيد مستغرب، الكل أخذ مسعود ما أخذ. ما فهم يعني understanding nothing، ما فهم شيء. I looked at مسعود and saw that his eyes were darting left and right like two mice that have lost their way home. انه قاعد يشوف عيونه تلف يمين ويسار. ليش؟ هني شاف شعور الحسرة، انه قاعد يقول حلالي قاعد يروح علي لكن ما اقدر اسوي شيء. هذا الشعور اللي يحس فيه الواحد المظلوم، هذا الشعور اللي كان يحس فيه مسعود. You're still 50 pounds in debt to me, said my grandfather to مسعود. We'll talk about that later. انت للحين انا الحين اطالبك 50 باوند، حوالي 22 كيلو ونص. We'll talk about that later. هذا اليد قاعد يكلم مسعود، قاعد يقول انا لازلت اطالبك ب50 باوند، بس راح اكلمك على هذا الموضوع بعدين. ولا القسوة اللي فيه، اخذ حلاله ووزعها شي عيني عينك قدامه حق ناس من غير اذنه، وقال له هم للحين اطالبك وهذه اراضيه. ليش سوى كذي؟ Hussein called his assistants and they brought along the donkeys, and 2 strangers produced camels and the sacks of dates were loaded up onto them. يعني هني قاعد يشرح لنا، قاعد يقول بعدين نشوف ان التاجر واللي وياه كل واحد فيهم قاعد يحمل عسكم الله الحمير اللي عندهم والجمال اللي عندهم، يحملون الخياش التمر عليهم. And the sacks of dates were loaded on them. One of the donkeys let out a braying which the camels reporting ان واحد من العسكر الله الحين بقى يطلع صوت وخل يتحركون. ما علينا. I felt myself drawn close to مسعود. حس نفسه انه شوي شوي قاعد يقرب من مسعود. Felt my hand stretch out toward him as though I wanted to touch the hem of his garment. تعرفون الياهل لما يخاف ويروح يمسك بعبات امه او دشاشة ابوه من تحت، لما يكون شي عيونه مركزة على شي قدامه لكن ايده كذي يدور دشاشة ابوه او دشاشة امه. ليش؟ عشان يحس بالامان. هني الحفيد بلش يحس باللي قاعد يحس فيه مسعود. I heard him make a noise in his throat like the rasping of a sheep being slaughtered. كي يحس يعني سمع مسعود قاعد يطلع صوت مبلعومه.
صوت اللي هني اللي هو من القهر اللي فيه ما يقدر يتكلم. he was speechless، خان التعبير على قولتهم، ما يقدر يقول شيء. حلاله قدامه شي راح عيني عينك، فوق هذا اليد قاعد يقول له لحني طالبك. يعني يده طلع انسان قاسي، طلع انسان ما بقلبه رحمه، انسان بشع، انسان طماع. مسعود طلع انسان بسيط فقير طيب، ما قدر يقول شيء حق اليد. For some unknown reason I experienced a sharp sensation of pain in my chest. فجأة من غير سبب يذكر، فجأة حسيت بألم حاد بصدري. يعني لما فعلا الحفيد استوعب يده شنو، لما نظرته ليده تغيرت. هذا الحفيد اللي بالبداية كان يقول يدي أذكى واحد وله مقامته واحترامه بين الناس، وهذا أحسن واحد وأكثر الناس حكمة وذكاء، الحين استوعب من هذا يده إن يده إنسان جشع وطماع قاسي ما بقلبه رحمة. I ran off to the distance, hearing my grandfather call after me. I hesitated a little, then continued on my way. الولد فجأة ركض انحاش، كان رايح شي بعيد. سمع يده قاعد ينادي، قاعد يقول له يا ولد تعال، وينك؟ وين رايح يا ولد؟ تردد شوي انه يبي يرجع له، لكن كمل طريقه يركض. I felt at that moment that I hated him. حس بهذيك اللحظة انه كره يده. تغيرت موضوع خلاص، الحين الحفيد يكره يده. Quickening my pace, it was though I carried with me a secret I wanted to rid of myself of. وهو قاعد يركض، قاعد يزيد السرعة وهو قاعد يركض، حس انه كأنه ماخذ حمل وياه سر هو ما يبي يعرفه. كأنه قاعد يقول يا ليتني ما شفت اللي شفته، يا ليتني ما أعرف اللي أعرفه. فكان شيء كأنه حمل ثقيل عليه بصدره. I reached the riverbank near the bend it made behind the wood of acacia trees. وصل عند ضفة نهر اللي صاير ورا الشيرة. Then without knowing why I put my finger into my throat and spewed the dates I eaten. بعدين من غير ما يدري ليش لا إراديا حط صبع بحلجه وعزكم الله بلش يرجع التمر اللي كلام من يده. هني نهاية القصة. فتعلمنا أن الحفيد كان يمدح يده بالبداية. هذا الكونكلوجن. الحفيد كان يمدح يده بالبداية، وكان يقول عنه إنسان ذكي وإنسان محترم بين الناس والكل يحترمه ومحبوب وشي، لكن اكتشف أن يده إنسان جشع وطماع وقاسي ما بقلبه رحمة. والدليل أن لما أخذ محصول مسعود ما أعطى منه ولا أي شيء، وقال له هم للحين أطالبك. وهذا كان من أرض مسعود حلاله. وكان قاعد يقول عن مسعود انه انسان مغفل، انسان بليه، ومسعود بالاساس انسان طيب وفقير على قد حاله، واليد كان يستغله. وعرفنا بعدين ان مسعود طلع ما له كلمة بين الناس، ما حد يعطيه، ما له احترام بين الناس، ما حد يحترمه لا الصغير ولا الكبير. والدليل لما الياهل كان قاعد يقطع النخلة ومسعود صرخ عليه قال دير بالك لا تقص قلب النخلة، الياهل كمل كأنه ما سمع شيء. هذا دليل انه ما حد يحترم مسعود. هني النظرة تغيرت، الحفيد صار يكره يده، تغير منظوره. هني صار في كونكشن بين مسعود والحفيد لما حسوا بعض، كل واحد حس بألم الثاني، او تحديدا لما الحفيد حس بألم مسعود وشاف واستوعب ان يده شنو. نهاية القصة ما تذكر شنو يصير في اليد، ان هل اليد بعدين درى اذا حفيده استوعب ولا ما استوعب، لا يذكر، موجود القصة. لا يذكر بعدين الياهل شنو الحفيد شنو سوى بعد ما رجع التمر عسكم الله، هل رد حق هذا او حق مسعود هذا، لا يذكر. شنو صار مسعود، لا يذكر. هل اليد اخذ باقي الاراضي، لا يذكر. النهاية بس القصة تنتهي عند لما الحفيد عسكم الله رجع التمر، بس لا اكثر ولا اقل. ولا تنسون ان التمر كان المحصول كله 30 خيشة، 10 كانت حق التاجر حسين، وكان في 2 غريبين كل واحد فيهم أخذ 5. الحين هذول 20 باجي 10، 5 راحت حق موسى منو؟ موسى اللي عنده أراضي شرق أراضيهم، والخمسة الباقي أخذهم منو؟ اليد.
مسعود ما اخذ ولا شيء. الحفيد ما له اسم، اليد ما له اسم، الاشخاص الوحيدين اللي ذكر اساميهم موسى، قلت لكم انه تو اللي هو عنده اراضي شرق اراضيهم، التاجر حسين، ومسعود. مسعود اللي هو منو؟ جارهم. مسعود متزوج 3. مسعود فقير، عنده الثلث من الاراضي، ثلثين عند اليد. ومسعود ورث الاراضي هذه كلها من ابوه، ما اشتراهم، ورثهم من ابوه. والجد شاري ثلثين منهم من مسعود. ما باقهم ولا جبر، هو جبرهم انه صح انه يشتري منه، لكن ما باقهم ولا نصب عليه، اشتراهم منه. كان يجبره انه يبيع له. ليش؟ لانه كان مسعود فقير. وكذي ننهي شرح القصة. الفيديو راح يكون شوي طويل ما عليه، لكن هذا شرح قصة كاملة، وإن شاء الله أتمنى استمتعتوا بالشرح. واللي عنده أي استفسار أو سؤال لا تنسوا تكتبوا بالكومنتات. إذا عجبكم الشرح أعطوا الفيديو لايك، سبسكرايب القناة حق السبورت، وإن شاء الله راح يكون في فيديوهات أكثر حق شروحات قصص ثانية حق مواد تخصص أو إنجليزي بشكل عام حق المبتدئين. ويعطيكم العافية بالتوفيق حق أجمعين. مع السلامة.